الدوبامين هو نوع من الناقلات العصبية اللي كينتجها الجسم، هو الهرمون مسؤول على الشعور بالرغبه والحافز اللي كيخليك دير effort باش توصل الاهداف ديالك. هرمون السعادة ماشي غير كيفرزو المخ بعد ما كتاخد شي مكافأة، وماشي كيكون سبب الشعور بالسعادة، ولكن في الحقيقة الدور ديال الدوبامين كبر من داكشي، فهو الشعور بالرغبه والحافز وماشي السعادة والاشباع. داكشي علاش المخ كيفرز الدوبامين قبل كاع ما تحصل على المكافأة. بحال شي واحد فاش كيكون فيه جوع وكيشوف الماكلة كيفرز الدوبامين، وهذاك الدوبامين هو اللي كيحفزو باش ياكل ديك الماكلة باش يتجازى بالشعور بالشبع. كيفاش تقدر تزيد هذا هرمون السعادة في الجسم ديالك؟ خصك تاكل بروتينات بحال اللحوم البيضاء، الحليب، الشوفان والفواكه الجافه. ثاني حاجة خصك دير الرياضة. ثالث حاجة خصك تنعس مزيان وبوقت منتظم. رابع حاجة هو خصك تسمع الموسيقى، حيت بينات دراسات انه الموسيقى.